السلام علينا. لا فيديو الثانيه اليوم اللي غادي نهضروا فيها على لي تريتمون. قبل كنا هضرنا على في الفيديو اللي قبل هضرنا على لي تريتمون تيرميك. دابا غادي نهضروا على لي تريتمون تيرموشيميك. شنو كاين في لي تريتمون تيرموشيميك؟ لي تريتمون تيرموشيميك كيما قلنا كيديروا للبياس، تيديروا لي سيرفاس. يعني هذيك لا بياس غادي نتريتو لها لا سيرفاس ديالها. تريتمون تيكون سوبرفيسيال او لا بارتي، يعني غادي دير لها واحد لا بارتي من هذيك لا بياس ولا لو سيرفاس كامل، ولكن ما غاديش يفوت واحد لاكوش، يعني ما يدخلش لو كور دو لا بيس. دونك عندنا في هذا لو تريتمون هذا عندنا كاين لا سيمونطاسيون. يعني انواع ديال لي تريتمون شيميك اللي غادي نهضروا على تيرموشيميك. عندنا لا سيمونطاسيون ولا نيتروراسيون ولا كاربونيتروراسيون. لا سيمونطاسيون غادي نبداو بها هي اول حاجه. اولا لا سيمونطاسيون مش غادي نبغيو نديروها، ما غاديش نديروها لشي اسي اللي فيه لا تونور ديال الكربون، زعما لا دوز واحد الكونتيتي ديال الكربون فيه 25%. اي اسي فيه 25% ديال الكربون ما غاديش نديرو ليه لا سيمونطاسيون، حيت الا بغينا نديرو ليه لا سيمونطاسيون غادي تسترومبي لنا كامل. دونك ما غاديش نديرو ليه لا سيمونطاسيون، خصها تكون فيه اقل من 25% ديال الكربون. هادي اول حاجه. ثاني حاجه بالنسبه لهاد لي زاسي هادو، في كيف شنو هي لا سيمونطاسيون؟ لا سيمونطاسيون هي عندنا لا بياس وغادي نزيدو عليها الكربون، غنزيدو لا سيرفاس ديال لا سيرفاس اللي غادي نتريتيو وغادي نزيدو عليها الكربون. enrichir l'opération de sémentation, c'est enrichir superficiellement du carbone. Donc en général غادي نزيدو الكربون على لا سيرفاس وغادي نسخنوها ما بين 800 حتى 950 دوغري سلسيوس. هذا فاش غادي نشدو واحد لا سيرفاس ونديرو عليها الكربون وغادي نسخنوها ما بين 800 و 950 دوغري سلسيوس، غادي تعطينا لا سيمونطاسيون. غادي تكون بحال واحد لا طرومب سوبرفيسيالمون، يعني نوغمونطيو لا ديورتي ديال هاديك لا سيرفاس. عندنا ثاني حاجه لا نيتروراسيون. لا نيتروراسيون شنو هي؟ كنشدو واحد لا بياس وكنزيدو عليها وكنزيدو عليها الازوت، غاز ديال الازوت. هذيك لا سيرفاس ديال لا بياس اونريشير بالازوت. كنزيدو على الازوت وكنسخنوه ما بين 500 و 570، ما بين 500 و 570 دوغري سلسيوس. هادي هي لا نيتروراسيون. وكتقلنا لا كاربونيتروراسيون، واللي هي واحد لا كومبينيزون ما بين الكربون و لازوت. يعني هذيك لا سيرفاس ديال هذيك لا بياس غادي نزيدو عليها الكربون وغادي نزيدو عليها لازوت. كتكون لا طومبيراتور دو شوف هي 550 دوغري سلسيوس، 550 دوغري سلسيوس. هادشي بالنسبه اللي هضرنا عليهم هما لي تريتمون سوبرفيسيال، واللي هما قلنا لا سيمونطاسيون، لا نيتروراسيون و الكاربونيتروراسيون. لا سيمونطاسيون هي فاش كنزيدو الكربون كتكون لا طومبيراتور دو شوف ما بين 800 و 950 دوغري سلسيوس. لا نيتروراسيون كتكون ما بين 500 و 570 دوغري سلسيوس، وهي فاش كنزيدو لازوت على لا بياس. ولا كاربونيتروراسيون كتكون 550 دوغري سلسيوس كنزيدو الكربون كنزيدو الازوت. هادشي اللي كاين معنا دابا في هاد لا فيديو هادي. بالنسبه للفيديو واحد اخرى يمكن نكونوا نهضروا فيها على المولاج، وغادي نهضروا فيها على واحد انا نهضروا فيها على لا طرومب. مازال ما هضرناش على لي تريتمون تيرميك، مازال ما هضرناش على واحد القضيه ديال فاش كنهضروا على كاين واحد لي غراف خصهم يكونوا باينين على كنبينوا لا طومبيراتور لو طون على لا طومبيراتور ديال لو شوف، و لا طومبيراتور لو طون دو مانتيان شحال تيكون، و لو طون دو ريفرويديسمون. كيبان لنا الفرق ما بيناتهم بثلاثه. دونك كنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم ان شاء الله، ونكونوا يعني وصلنا لكم. الا كاين شي تعليقات ولا شي ريمارك بانت لكم ولا شي حاجه يمكن لكم تخليوها لي في لي كومونتير ديالكم.